السلام عليكم، حياكم الله في حلقة جديدة في قناة أسرار المونتاج. اليوم راح نتكلم عن ترجمة فيديوهات اليوتيوب. مثل ما قاعد تشوفون على ذي الفيديو الترجمة، فشلون سويتها؟ فراح أشرح لكم في ذي المقطع عن كيفية ترجمة الفيديوهات. فأول شيء تنسى تضغط زر اللايك وتشترك في القناة وتفعل الجرس، ويلا نبدأ في المقطع. طبعا أول شيء تدخل على تعديل الفيديو، تفاصيل، راح تشوف هني الترجمة. طبعا مو مفعلة، ليش؟ بيقول لك ليش. يقول لك يرجى اختيار لغة الفيديو قبل إضافة الترجمة. فأنت بتترجم شنو؟ لازم تختار لغة ترجمها. فتنزل تحت عرض المزيد من الخيارات، راح تروح آخر شيء اللغة وشهادات الترجمة. راح تختار لغة الفيديو الأصلية. لغة الفيديو الأصلية راح تكون العربية، وكذلك لغة العنوان والوصف. إذا بتترجم عنوان الفيديو راح تختار العربية، عقب بنترجمه إلى إنجليزي. الحين تكتب الأصلي العنوان اللي هو بالعربي وتطق حفظ. الحين راح تفعل عندك الترجمة، لكن هذه ما بتسوي فيها ولا شيء. راح تدخل من عند الترجمة اللي هني، في فرق لأنه راح تدخل هني ترجمة. الحين بيقول لك إن العربية لغة الفيديو، فأنت راح تسوي إضافة لغة، إضافة ترجمة. تختار اللغة اللي تبيها، مثلا الإنجليزية. هذه اللغة اخترناها. الحين شنو فائدة الترجمة؟ أولا الترجمة مثلا إذا واحد إنجليزي راح يبحث في اليوتيوب مثلا عن هذا الفيديو. مثلا أنا ترجمت العنوان، ترجمته يوتيوب شابترز. فإذا بحث هني عن يوتيوب شابترز راح يلاقي هالفيديو والترجمة مالته، فراح تزيد المشاهدات. عموما راح نروح على اللغة اللي نبيها كترجمة. أول شيء العنوان، عنوان الفيديو، راح تسوي إضافة ترجمة لعنوان الفيديو. هذا عنوان الفيديو. شلون الحين إذا ما أعرف إنجليزي؟ راح تدخل على جوجل ترانسليت، معروف الموقع، ما يحتاج يعني أتحكى عنه. فراح تنسخ، أو إذا حاب تكتب شيء ثاني بالعنوان الإنجليزي، شيء ثاني، شيء راجع لك. رفع صورة أو فيديو من استخدام الكمبيوتر مثلا، هاي تكفي. راح تلصقها هني، تسوي نسخ. أوكي. الحين راح ناخذ هذه بس شرح إضافة. هذا العنوان ترجمناه. الحين الوصف description مو لازم تكتبه كامل. أي شيء، مثلا كان عندك رابط تكتب الرابط بس، أو تكتبه كامل اللي يريحك. مثلا أنا راح أخذ، أنا أعطيتكم في ذاك الفيديو رابط الإضافة، فبس باخذ الرابط خلاص بحطه هني. الحين ترجمنا العنوان والوصف، يمديك تعدل أو تحذف. الحين ترجمة الفيديو. ترجمة الفيديو راح تدخل هني إضافة. الحين هذه الشاشة، ايش راح نسوي؟ راح تضغط الكتابة يدويا، وراح يسوي لك تايم لاين هني، تصغر من هني او تكبر كأنك في ادوبي بريمير، بس اللهم انك بتكتب بس. والحين تحاول تاخذ لك جملة جملة. مثلا قلت السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، حياكم الله في حلقة جديدة في قناة اسرار المونتاج. هاي جملة راح نكتبها لين ما تنتهي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، حياكم الله جميعا في حلقة جديدة من قناة اسرار المونتاج على منصة اليوتيوب. واليوم الى هني الى منصة اليوتيوب، فراح تطولها ليه عند الخط. الحين ترجع هني تكتب. اذا ما تعرف على انجليزي راح تكتب، راح تكتبه هني من عند اليوم. تبدأ هني راح تسوي زائد شرح، وراح تكتب اللي تبي، تواصل مثل ما كنت على حسب الكلام. فتاخذها جملة جملة لين ما تخلص الفيديو. وبعدين قبل تسوي نشر سوي تنزيل الترجمة. تنزيل الترجمة راح ينزلها لك في الملفات. او عقبها تسوي نشر. عقب ما تسوي نشر طبعا لازم تسوي تنزيل. راح ترجع من عند ذي اللي كانت في البداية الأولية، وراح تسوي تحميل ملف يتضمن معلومات التوقيت. هذه هو الملف، راح ينزله لك كابتشنز 2 او بأي اسم سمالك. المهم بيكون محفوظ بصيغة SPF. فراح تضغط عليه طقتين، وراح يعرض لك شريط الترجمة هني كامل نفس اللي سويته قبل، وتسويه تم. عقب تسوي حفظ من هني وخلاص. المشاهدة على اليوتيوب، الترجمة والشرح الإنجليزية المملكة المتحدة. طبعا الترجمة والشرح تقدر تغير الخط، خط المشاهد. طبعا المشاهد يقدر يغير الخط، لما في التلفون ما شفتها للحين. من هني الإعدادات، خيارات، مجموع الخط، تبي لون الخط، حجم الخط، لون الخلفية، إلى آخره. أنت تقدر تجرب على كيفك. بس والله هذه كانت حلقتنا اليوم، أتمنى عجبتكم. شكرا لكم على المشاهدة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.